Okay، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا في فيديو جديد. صحيح انا صار لي هواي ما منزل، تقريبا 3 ايام لو يومين، اعذرونا على التاخير. اليوم عندنا فيديو جديد. اليوم الفيديو مالنا افضل 10 مقدمات لليوتيوب. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. Let's go. وهنا شباب نقول لكم انتهى الفيديو، ان شاء الله عجبكم، وان شاء الله اسوي سلسله عليها، ولا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس. تمام.